مرحبا، اسمي جون بيير شربل من لبنان. نحن هون اليوم بهانسفيل ألاباما أمريكا. في عنا كان صار يومين عنا بهانسفيل ناسا rover challenge 2017، واليوم خلصنا ال competition وطلعنا من باللسته، طلعنا من اوائل العشرة، وهلا عم نجهز اغراضنا كلهم، عم نضبهم كلنا هون مع الفريق وبدنا نبعتهم على Germany وبنحضر كل شيء، وان شاء الله نرجع بنشوفكم السنة الجاية اقل من 10 نوصل للاوائل ان شاء الله.